السلام عليكم الاخوان والاخوات، j'espère تكونوا كاملين بخير بصحة جيده. معكم ابراهيم، l'agence موقف immobilier العقار. كما وعدناكم دائما مشاريع جديدة ومن احسن المشاريع حاليا في مراكش. الناس اللي مهتمين ب l'investissement Airbnb Booking، سواء السكن، موقع من احسن المواقع في مراكش، l'Hivernage، quartier l'Hivernage. 2 دقائق على Ema Avenue، 6 دقائق على la gare و10 دقائق على جامع فنا. جبنا لكم واحد من احسن المشاريع حاليا اللي كاين في مراكش. اش يميز هذا ال projet على باقي المشاريع اخرى؟ مشروع عندنا piscine، عندنا salle de sport، sauna، وحتى ال vue، يعني عندنا vue mountains، يعني رؤية على الاطلس، رؤية على البولفار، الشارع الرئيسي، وعندنا رؤية vue piscine. كاع هاد المميزات اكيد تعاونوك بزاف في ال ROI ديالك ال Airbnb وال occupation rate، يعني le taux d'occupation، l'appartement باش تكون عامره، حيت la plupart ديال الناس تيعجبهم vue الاطلس و vue على ال piscine و vue على البولفار. بالنسبة للموقع، جا قريب لجميع المميزات والناس اللي مهتمين بالكراء اليومي. حاجة اخرى اللي هي مهمه، les modalités de paiement، عندنا تسهيلات في الاداء. حاليا طلقنا ال tranche الاولى، déjà تبعت عندنا 50%. والناس اللي مهتمين بغاو يعرفوا المزيد على ال projet و les détails اللي غنخلي لكم هنا، هذا هو ال projet ب les détails ديالو. يتواصلوا معنا على الموقع موقف immobilier او على الرقم 07 07 76 03 99.